يلا مايك يطلع عليكم بقوة، افضل كل صخبة هذا اخو الشرموطة ابو حيدر الرقاوي الشهوة انيك اخت سلوى. يلا سجلوا لي عندكم دخول الزلزال الديري على اخت ابو حيدر الرقاوي. تعالوا لك ابو حيدر الرقاوي عرض صار كراج كراوي، اليوم راح انيك اختك بزب ضلع حمود الدرعاوي. اسمعوا لك ابو حيدر الرقاوي، انيك اختك بالشام اجيب عليها 10 ظهور وانام، انيك اختك انا وعمك هشام، اختك الديوس عم تنبح بنص طريق الشام يا ابن المليوك يا ابو حيدر الرقاوي. اسمعوا لك ابو حيدر الرقاوي، انيك اختك على التخت اليوم لخلى الدم يجري من تحت، اليوم لانيك اختك وخليها تنبحن، ايه طيس امك وشغل على طيس اللحن. اسمعوا لك ابو حيدر الرقاوي، افحص طيس امك الكوب، اشرب على طيس امك انواع الحبوب، اسكر واتوب، ايه طيس امك هذا المجلوب. اسمعوا لك ابو حيدر الرقاوي، اتحس بطيس امك الشباك، اتحس بطيس امك زبي وخلي تصير بيها اشتباك يا ابن المليوك. ايه بطيس اختك يا ابو حيدر الرقاوي، فوت وانت تقول امين. ايه برحم اخت ابو حيدر وفوت يتفجر، ايه بطيس اخت ابو حيدر راح تتعجر، ايه بطيس ام ابو حيدر راح يتمجر. اسمعوا لك ابو حيدر الرقاوي، انيك اختك على البلكون، امك الديسه تقول لي زنزانة دير حط بين الكلسون، اخو المطيه والله العظيم تتلصق بي، انيك اختك وتحسب طيسها هوية من بلعت القضيب على طيس اختك. يلا ابلع على قدك.